كيفكم؟ كيف اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد و vlog جديد. لا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد، اذكروا الله يا جماعة الخير، لا اله الا الله. طبعا اليوم صباح الخير، اليوم الساعة عنا 7:30، واليوم يا جماعة يا ترى وين رايحين؟ على المدرسة؟ لا، اليوم رايحين رحلة مع المدرسة، ولا رح نجهز الشناتي. أعطيناهم مصاري رح يشتروا لنا شاورما على الغداء رح ناكلها. وهلا تعالوا معنا نجهز أكلات الرحلة. أول شي في عنا مي هايات، في عنا عصير بهتشدين، وفي عنا هاي انت. هلا أول شي راح أحط المي وبعدين العصير. حنحط هاي البسكوتة، هاي أنا كتير بحبها، وهاي كمان راح أحط هاي أكتر شي بحبها، وهاي كمان رح نحطها تحت لأنه ما ضل، يعني ما عاد يوسع ساعة. هلا هاي رح نحطها هون طاقية بكمون، نحطها هون مشان توسع على عملتها هيك بعدين. هلا رح نسكر، شوفوا كيف صار، كتير حلو صار. هلا رح اعمل تبعي اخير. هلا ليكو خلصتها، صارت كتير تقيلة. هلا اجينا على تبعيت اخي. اول شي رح نحط مي ميات، نحط تاني مي، بعدين عصير بعدين بعدين هاي أنا كتير كتير بحبها. وهاي هاي لا هاي آخر شي. وهاي البسكوتة أم البندق. لكم كيف صار، صار بتشهي. ما رح ناكلهم كلهم، رح ناكل بس كل وحدة، وبعد ما ناكل الأكل ما رح يجيبوا لنا كفتة وعيران، عاد ما رح ناكل كتير مشان سنوننا. الباص رح يطلع الساعة 9:30. هلا صاروا جاهزين لكم. هلا هدول هم الأستاذ رح يصورنا، ورح نحط لكم رح نحط لكم صورنا بالرحلة، رح نحط لكم صورنا أول الفيديو مشان تشوفوهن. رح ألبس شنطتي وأخوي هلا رح يجي، رح نروح. هلا رح ألبس شنطتي، رح ألبسها. كتير متحمس لما نروح، رح نروح، أنا كتير متحمسة لنروح. هلا رايحين، هلا ليكم، هلا أنا صرت جاهزة، ضل بس أخي وهلا رح يجي أخي. هلا رح يلبس شنطته ليكو، اشترى شنطة جديدة. وهلا رح معكم لبين ما نروح، لأن الساعة 9، 9:30 رح نروح. جماعة امبارحة كان بيزار ورحنا واشتريت ثياب العيد كتير حلوين. أكتر شي حبيت البنطلون. خليكم ما رح ألكن، أنا نسيت ما رح ألكن، رح أخليلكن إياها، رح أخليلكن إياها مفاجأة نهار العيد. وكمان إذا لما رح نشوف لكم إياهم على المدرسة ونشوف أصدقائي شو لابسين. هلا رح نستنى مع ضل كم يوم ورح يصير جلات، وأنا كتير متحمسة وأكيد أنا رح أنجح وبدي أصير صف ثالث، كتير متحمس وأكيد رح أنجح. وبس أنجح بابا وعدي يجيب لي كلاسات. ساعة ذكية هون، بساعة ذكية فيها. ونفس التلفون، ورح نصور لكم نفس الصف الأول. أكيد رح نصور لكم، ليش لا؟ هلا متحمس أنا كثير. هلا رح نستنى. هلا أنا كثير متحمس كثير. حصور لكم فيديو التخرج وفيديو العيد، حصور لكم فيديوهات نار نار نار. وبعدين يلي هلا إذا بدكم تشوفوا كيف احنا رح نطلع بالباص ضلوا معنا لنهاية الفيديو. وهلا وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا رح تيجي رفيقتنا رح نتلقاها. هلا حنتعرف على الرحلة. رايحين اليوم أول يوم رايحين على الرحلة، مو ثالث يوم. خايفة مي. رايحين على الرحلة. هلا كثير أنا عليكم أحلى الورد. اللهم صل على النبي. أنا كثير حلوة. شنو؟ شلون أنا En geriye, en geriye, en geriden. Arkadan, arkaya doğru. Arkadan. Yürü. Olur. 40 kişi olur mu? Ara hocam. Kaç var? Evet. O zaman sen kal. Ay evet ya. Sen ağır. Sen kal o zaman. Sen zaten.